الخوت، اليوم غادي نتكلموا على واحد الموهبة اللي جاتنا من مدينة تاوريرت. الموهبة اللي صراحة راه داوية على راسها، ولكن مازال ما خداتش حقها في المغرب. هاد الموهبة اللي هي مازال صغيرة، وكنظن الى ما مشاتش خدات حقها غادي تضيع. خليكم مع الفيديو وانتم اللي غادي تحكموا. معنا اليوم عدنان الهلالي، وانا متاكد بلا شك غادي تكونوا شفتوه في شي فيديوهات من القنوات ديال les influenceurs اللي معروفين. عدنان الهلالي من تاوريرت، موهبة صغيرة ضائعة في المغرب للاسف. الا ما خداش حقه غادي نفقدوا احسن واروع موهبة في المغرب. نتمنى انكم ديروا يد في يد ونبارطاجيو هذا الفيديو ونسيفيوه ونوصلوه لاكبر عدد من المتابعين باش يوصل للجهات المسؤوله. عدنان الهلالي، موهبة الغد. وسيبورتيو هذا الفيديو الدراري باش يوصل للجهات المسؤوله، وديما ديما #مواهب كروية.